الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا محمد اشرف الخلق امام المرسلین وعلی آلہ واصحابہ المفلحین الصادقین ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. اما بعد فأوصيكم ونفسي اولا بتقوى الله فالتقوى سبيل الفلاح وطريق النجاح. قال الله تعالى ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. عباد الله، أجمع المسلمون على أن الصحابة رأس الأولياء وصفوة الأتقياء وقدوة المؤمنين وأسوة المسلمين وخير عباد الله بعد الأنبياء والمرسلين. جمعوا بين العلم وبين العمل. شرفهم الله بمشاهدة خاتم أنبيائه وصحبته في السراء والضراء وبذل أنفسهم وأموالهم في سبيل الله حتى صاروا خيرة الخيرة وأفضل القرون. أيها المسلمون، الصحابة هم الذين أقاموا أعمدة الإسلام وشادوا قصور الدين وقطعوا حبائل الشرك وطبقت الأرض شرائع الإيمان، فهم أصدق الناس إيمانا وأغزرهم علما وأدقهم فهما وأحسنهم عملا. وقد وردت الآيات الصريحة والأحاديث الصحيحة في فضائل الصحابة ومناقبهم. قال الله تعالى فيهم رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيهم وفي من تبعهم خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وفيهم نبه وقال لا تسبوا أحدا من أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفا. متفق عليه. إخوتي وسادتي، إن الخير كل الخير فيما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، هم من حفظ الله بهم كتابه أمينا عن أمين حتى أدوا أمانة ربهم. كانوا سباقين للناس في كل خير. قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم هذه أموالنا بين يديك فاحكم فيها بما شئت. قالوا له هذه نفوسنا بين يديك لو استعرضت بنا البحر لخضناه نقاتل بين يديك ومن خلفك وعن يمينك وعن شمائلك. إخوة الإيمان، نحن نحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم ولا نخوض فيما شجر بينهم ولا نحكم. قد غفر الله لهم وأمر بالاستغفار لهم والحب معهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصابرين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله إمام المتقين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإخوة الإسلام، أفضل الصحابة الخلفاء الأربعة ثم بقية العشرة المبشرين بالجنة. وقد فصلت الأحاديث الشريفة مقامات الصحابة وتفاضلهم ودرجاتهم. وقد بشر رسول الله صلى الله عليه وسلم على
العديد من أصحابه بالجنة فقال أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة وطلحة في الجنة والزبير في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة وسعد في الجنة وسعيد في الجنة وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة أخرجه الترمذي. ثم الصحابة كلهم من أهل الجنة وإن كانت بينهم درجات. قال تعالى لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. وفيهم قال عز وجل لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. وفيهم قال أولئك هم الصادقون. وفيهم قال فأولئك هم المفلحون. وفيهم قال أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. هذا وصلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم ونبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال من جل في علاه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين سادتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تعادلوا عباد الله فإن الله أمر بقوله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.